قال لك هذا واحد قاعد هو ومرته في الحجر الصحي، جالس هو ومرته ما عنده فين يخرج، فين بغا يمشي، ما كاين ما يخرج لا هكا لا هكا. قال لك تيطريطو اللي مجوجين جوج عيالات والثانية بلا خبر، الاولى هما اللي مريتين دروك. هو قاعد مع مرته في بيت النعاس، تيلعبوا تيقشبوا في التليفونات وتيهضروا، تتوريه ميساجات، تيوريها فيديوهات وتيضحكوا. واحد شوية تصيفط ليه صاحبته message، قالت ليه دابا تحضر عندي، دابا تحضر عندي. كي بغيت نديرو دابا ما كاين حتى قلب اللي بغيت نقول لهم راه خدام ولا شي لعبه. قالت لك دابا تحضر عندي. هو ينوض للطواليت، هو يدير راسو تيهضر مع صاحبو، قال لي الله الوالدة مات. قال لي هو يجي عند مرته ويقول لها شوفي دابا راه مت صاحبي ماتت، خصني نمشي باش نحضر معاهم للدفن. صافي هي تقول ليه قول لي البركة في راسو، ما كاين كينديرو نمشيو نعزيو هذا الحجر الصحي. قال لها راه بغيت نمشي غير انا وولدها اللي بينا ندفنوها. هو يمشي ويتعطل، وحده ما جا، جوج ما جا، ثلاثة ما جا، اربعة ما جا، وصلت ل5 الصباح هو يدخل. هو يقعد حداها تيتسلت، قال لك بيجي تكا حداها وهي تقول ليه علاه ربي لما قول لي هاد المراة واش دفنتوها ولا؟ يا قلت لك نكاتي تينوضوا البرص واعطيني اتساع. بعض ديالك كنا كتقرا في la crèche ديالك. سعيدة جواد وجواد تضحك واحد. قال لك هذا واحد الشلح، قال لك هذا واحد الشلح بغا يزوجوه دارهم. جابوا ليه قالوا ليه بغينا نجيبوها لك بنت من الجبل، راه بنات المدينة تيكونوا فاعلات، بنات المدينة تيكونوا تاركات، بنات المدينة تيكونوا دايرات، انا نجيبها لك من الجبل. قال لها صافي الوالدة اللي درتي، ومشاو خطبوا ليها وجابوها. عرفتينا حنايا المراة الا خطبت، الا المراة الا تزوجات خصها تدخل حتى تروح في البيت وتخرج ليهم السروال. لقى هذاك السروال ما كاين، هو يخرج عندهم ويدير هكا، لقى هذوك الحمادات تيلعبوا، هو يهز لهم البندير ويقول لهم دوزوها بكري وسخوها لعلي. عاودها واعطيني اتساع جواد. راه انا عرفتي بغيت نقول ما قادرش، خايف اللهم انت. عرفتي زوينة هذيك ديال دوزوها بكري ولصقوها لعلي. عاوداش زعما عاودوا مورايا، لقى المراة قضى الله الغرض. يلا سيري سيري عاودي سيري. بارك عليا. اي زيدي راه انا قالت لك ماما هي سير انت. قالت لي امسح بجباتك من العرق الشلابي. انا كنعرق راه البيض، راه البيض يا سعيدة الحكيمي راه باقي شعري فيه البيض. ويلي على البيض. يلا بعز زيدينا طربينا. صافي راه الاخرين بغيت نقول لك ما فيهم ما يتشاف اخويا. انا اختي شيماء داك الشيء ديالي في شكل.